اليوم جايبة لكم تشكيلة جديدة من دشاديش عراقية 2025، كلها ناعمة ومرتبة، فصالات متقنة تخليج تحسي بالراحة وتبين بأحلى طلة. الأقمشة خفيفة تناسب جو الصيف وتريح البشرة، كل موديل مصمم بعناية، حتى التفاصيل الصغيرة محسوبة. هالفصالات تناسب كل بنت تحب الجمال والذوق الراقي. القصات سهلة ومريحة، تخليج تتحركين بدون ما تحسي بثقل. الألوان هادئة ونظيفة، تعطي إحساس بالانتعاش، حتى اللي تحب البساطة تلاقي موديلات تلبي ذوقها. الخياطة هنا غير مرتبة وعليها دقة عالية، كل قطعة تخليج تحسين بالفخر بذوقك العراقي الأصيل. موديلاتنا تعكس الراحة والشياكة بنفس الوقت. إذا حبيت الفيديو لا تنسين اللايك والاشتراك، شاركيه ويا خواتك وصديقاتك حتى يستفيد الجميع. فصالك علينا دايما معاكم بأحدث صيحات الدشاديش. استنونا قريبا بموديلات جديدة ومميزة. خبرونا شنو الموديل اللي عجبك أكثر، لأن الأناقة راحتك، وهذا هدفنا بكل موديل. خليك دايما متألقة وفخورة بذوقك. دعمك باللايك والاشتراك يحفزنا نجيب لكم كل جديد. فصالك علينا، عنوان الذوق والأناقة العراقية.